نيسان صن فيها طبعا الخبط اللي في الباب دي، طبعا حلينا الاخرى كل ده غويط جوه. اعملوها كده على قد ما ربنا هيقدرنا. طبعا فرد الباب فاتح هنا مع الخبطه زي ما انت. جرب على الشكل. تيجي عندك وقف الفيديو ثواني كده. دقيقة ونص كده على الحال. يا محمد هنكلمه. ما بين عليهم راح اسكندريه يجيبوا له. هي جايه بعد المغرب كده. ما هو كده لو هيلحق ماليش فيه يعني. انا خلصت روح عند بتاع بابا بقى قلت له تركيب الاخرى من بره اساسا. ترجع خلاص تاخد الحصه ولا عادي؟ معاك ماشي.
التليفون. كده الحمد لله خلصنا على قد ما ربنا قدرنا. كده هنقفل فرش الباب طبعا من جوه، نقفل الطاوله والحيريه. هو بيجيب اخرى بقى يركبها يا محمد. الدبابه معانا، الدبابه دي برضه قلبه هنا على السفاه. ان شاء الله كل ده هنعدل ان شاء الله كده، كل ده هنعدل على البرد ان شاء الله. والجنب التاني زي والله. اللي واحد في القبله. لا لا حلو عشان الحمد لله.